اللي ما بعرف يدبر حاله في تركيا مو زلمة هاد. انا بس وقت اشتغلت من قلب ورب مشان قدام مستقبل. انا ما اشتغلت مثل الشباب اللي راحوا لهون ولبرا ولجوا وطلعوا فوت وطلعوا وتسفروا وهي. انا وقت اشتغلت خليت بمطرح اني الي صيت اني انا بشتغل وبحب الشغل. انا هلا لو بفوت على حي الله مطرح ما برضى تحت ال 10000 هيك. صح. الشاب اللي في تركيا ايمتى بيتزوج؟ معلم، ليش الحد التقديري لحتى يتزوج في تركيا؟ معلم انا برايي سنة ونص، سنتين بالكثير. بس طبعا بده يجي لهون، بده يروح لي على المقاهي وعلى المطاعم، بده انا يفت لي على كم مطعم يحط لي 1500 ليرة، 2000 ليرة. يعني طبعا ما بتجوز ب 10 سنين، حتى لو كان وينك ببلد اغنى بلد. بس معطوا حديثكم، انا متجوز لا فت على هاوي ولا تعال قرب. ايه تفضل. ايوه يعني بلا ما اعطوا حديثكم، انا كمان فت على هاوي وفتت دفعت مصاري كثير يعني. إيه. يعني كمان يخبي مصاريف كمان يخرجون ايام هيك. انت متزوج؟ متزوج انت؟ ايه متزوج. قد ايه صار لك متزوج؟ صار لي 5 اشهر. طيب. سؤال، هلا انت وين عايش؟ انا عايش مع عمي. عايش مع عمك، عندك عائلة؟ ايه. ابوك وينه؟ ابوك ابوي هون موجود. انت اليوم تعال بقول لك نحن عم نحكي على الشاب. إيه؟ اليوم الشاب لشخص لحاله مو مع عائلته. لا لا انا الشخص لحاله كم سنة فيه يتجوز؟ لا لا لك انا عندي في سنتين، مثل ما قال بكري، مثل ما هلا قال بكري سنتين بتجوز احلى جيزه. بس اليوم مثل ما قال بكري اليوم بده يروح على مقاهي، بده يروح يصرف هي وهي وما يعرف يدبر حاله، ها مو زلمة. اللي ما بعرف يدبر حاله في تركيا مو زلمة هاد. انا هيك هيك انا في تركيا خلال قديش تزوجت؟ انا تزوجت فورا، انا بدون من اول ما بلغت. من وصلتك على تركيا تزوجت؟ لا انا صار لي 10 سنين هون. ايوه. ايوه انا صار لي 10 سنين هون بتركيا، مو صار لي سنة وسنتين، انا 10 هون. 10 سنين في تركيا؟ ايوه. انا بس وقت اشتغلت من قلب ورب مشان قدام مستقبل. انا ما اشتغلت مثل الشباب اللي راحوا لهون ولبرا ولجوا وطلعوا فوت وطلعوا وتسفروا وهي. انا وقت اشتغلت خليت بمطرح اني الي صيت اني انا بشتغل وبحب الشغل. انا هلا لو بفوت على حي الله مطرح ما برضى تحت ال 10000 هيك. صح مزبوط مزبوط. الرواتب كلها صايرة ب 13 ل 14 هيك مزبوط. بتعيش احلى عائلة هيك 14000 تعيش احلى العائلة. بس يوم اذا بيجي شاب بيقول لك ما بيوفي معي الراتب، ها ما تجحش، لا تغزي يعني لا تغزي في الكلام، ما تجحش ما بفهم. 14000 كثير ممتاز يا زلمة، بتعيش عائلة وبتشبك يا زلمة والله العظيم.